بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. تلاميذ السنة الثاني إعدادي، سأصحح معكم المراقبة المستمرة الثانية للدورة الثانية مادة الفيزياء والكيمياء. فلنلقي نظرة أولى على هذه المراقبة المستمرة. إذن التمرين الأول: وكذلك التمرين الثاني، وهنا التمرين رقم 3. إذن فلنتوكل على بركة الله. التمرين الأول، l'exercice numéro 1. Donnez la définition de la chambre noire. إذن هنا غنعطي واحد التعريف ديال لا شامبر نوار، العلبة المظلمة. لا لونتي، العدسة. Alors شنو هي لا شامبر نوار؟ لا شامبر نوار اللي غندير لكم هنا في صورة مرفقة هنا في الجانب. لا شامبر نوار هي واحد العلبة مظلمة اللي كيكون فيها واحد الثقب من واحد الجهة، والجهة الأخرى كيكون عندنا واحد الميليو، يعني واحد البارتي اللي غندير فيها واحد الميليو ترانسليسيد، يعني ما غنديروش داك الميليو اوباك من جهة بحال واحد الكارطون مثلا. واحد الجهة يكون عندنا واحد لو تخو، واحد الثقب، والجهة المقابلة له يكون عندنا واحد الورق نصف شفاف، الورق شفاف. هذاك الورق شفاف حتى الميليو ترانسليسيد، يعني ما كيسمحش مرور الضوء باكمله. الوغ شنو هي لا شامبر نوار؟ الوغ لا شامبر نوار est constituée la chambre noire est constituée la chambre noire est constituée, j'ai oublié l'accent, constituée d'une boîte fermée، يعني مغلقة. إذا شنو هي لا شامبر نوار؟ هي واحد كتكون من واحد العلبة fermée مغلقة، d'une boîte fermée non transparente، يعني غير شفافة، non transparente، dans laquelle on perce، يعني ندير واحد الثقب، واحد لو trou، on perce un petit trou au centre d'une face. نشرح لكم هاد الأفعال. alors شنو هي لا بواط نوار؟ il constitue d'une boîte fermée، واحد العلبة تكون فيرمي مغلقة، non transparente غير شفافة، dans laquelle on perce، كندير واحد لو تخو، واحد الثقب في الجهة مثلا اليمنى ديالها، في السونتر ديالها، au centre d'une face. la face opposée، إذا ملي درتو مثلا في اليمين في اليسار، هذيك لا فاس opposée، la face opposée est munie d'un écran translucide. فوالا. إذا شنو قلنا هاد العلبة بيان لا شومبر والغرفة المظلمة وبيان لا شومبر نوار شنو فيها؟ وهي واحد العلبة اللي هي نون ترانسبارونت فيرمي، يعني غير شفافة ومغلقة، وفيها من واحد الجهة واحد لو تخو صغيور في السونتر ديالها، واحد الفاس ديالها، في الفاس المقابل الفاس اوبوزي عندنا واحد ليكرون ترانسليسيد، يعني نصف شفافة. et maintenant la lentille، العدسة. إذا عندنا عدسة مجمعة وعندنا عدسة مفرقة، كتفرق الأشعة ولا كتجمع العدسة. alors شنو هي العدسة؟ ou bien la lentille؟ alors la lentille est un milieu transparent، واحد الوسط شفاف. alors la lentille est un milieu transparent. la lentille est un milieu transparent كيكون محدود ما بين
وجهين إما كيكونوا كرويين ولا كيكون واحد كروي والآخر مستوي. alors délimité par deux faces sphériques, ou bien une face sphérique, et une plane et une autre plane. يعني شنو هي لا لونتي؟ العدسة هي واحد الميليو ترونسبارون، وسط شفاف، ديليميتي محدود، باغ دو فاس بوجهين كرويين، يعني كيكونوا على هذا الشكل، يعني داير هكا والاخر داير هكا، ولا واحد داير هكا بحال الهلال. ou bien une face sphérique، غير واحد لا فاس اللي هي سفيريك والاخرى كتكون مستويه، une autre plane. حتى هي نخليكم ليماج ديالها. سي كلير؟ alors maintenant on répond par vrai ou faux. alors عندنا هاد 1 2 3 4 5 phrases، خصنا نجاوبو هنا واش vrai ولا faux. alors l'ombre qui se projette sur l'écran s'appelle l'ombre propre. alors عندنا هنا واحد ليماج نستغلوها هي هادي، هاد لومبر اللي على ليكرون واش هو اللي كنسموه لومبر بروبر. عندنا دو اومبر، عندنا هاد لومبر وعندنا هذا هو لومبر بروبر اللي كيكون في هذاك لوبجي اوباك. مثلا انت قال واقف مثلا وشاعل البوله قدامك، الوغ القدام ديالك كامل غيكون مضوي، هو هذا، وهذا غيكون مظلم. علاش؟ انك انت واحد الميليو اللي هو اوباك، ما غدوش لا ليميير للجهه الاخرى. الوغ هذا هو لومبر بورتي، هذا لا، نو هذا هو لومبر بروبر، وهذا كنسموه لومبر بورتي. الوغ هاد لا فراز خطا. الوغ l'ombre qui se projette sur l'écran s'appelle l'ombre propre. Non, s'appelle l'ombre portée. Alors cette phrase est faux. Deuxième phrase. Alors qu'est-ce qu'on a? La lentille à bord mince est une lentille divergente. قال لك لا لونتي يعني العدسة اللي عندها لي بور الحدين ديالها مانس رقاق est une lentille divergente. non، هذه كتكون convergente. شنو هي لا لونتي اللي كتكون divergente؟ لا لونتي اللي divergente هي اللي كيكون عندها هادوك لي بور ايبي يعني ساميكين، وعندها لو سونتر هو اللي مانس رقيق. الوغ هاد لا لونتي عندنا سي ان اونتي كونفيرجونت. الوغ سيت فراز est faux. C'est clair? La lentille à bord mince est une lentille convergente. ولا كان عندها لي بور ايبي شنقول عليها؟ كان عندها لي بور، هنا عندنا لي بور مانس هذه كونفيرجونت، ولا كان عندها لي بور ايبي هي اللي غتكون ديفيرجونت. سي كلير؟ نمشيو لا فراز الثانيه. l'ombre portée est la partie non éclairée de l'objet opaque. نهبط l'ombre portée قال لك هو لا بارتي نون éclairée يعني ها l'objet opaque. قال لك l'ombre portée هو هذا، نو هذا l'ombre propre، ها هو l'ombre portée يعني راه بحال لا فراز الثانيه معاوده هنايا. هنا قال لك l'ombre qui se projette sur l'écran s'appelle l'ombre propre. non, c'est l'ombre portée. هنا l'ombre portée est la partie non éclairée de l'objet porté, de l'objet opaque. alors c'est faux. c'est l'ombre propre. هذا l'ombre propre. إذا l'ombre portée هو اللي كيتبروجيت على l'écran، l'ombre portée، ou l'ombre propre هو la partie non éclairée. maintenant la phrase 4. La taille de l'ombre portée varie avec la position de la source lumineuse. نهبط قال لك لا تاي، نعاود لكم لا فراز. لا تاي يعني القامه ديال هذيك لومبر بورتي
الظل المحمول قال لك فاغي كتغير حسب لا بوزيسيون دو لا سورس ليمينوز. نهبط معاكم فوالا هاد لاطاي يقدر هاد القطر هاد الديامتر كبير يقدر يصغر سولون هاد السورس ليمينوز. الا كل ما قربتو كل ما لاطاي زادت وكل ما بعدتو كل ما لاطاي صغرت. اذا لا قربت هاد السورس ليمينوز لغايه لا بوزيسيون ديالو قربتو لوبجي اوباك لاطاي ديالو غتكبر ديال لوبجي اوباك. الوغ كل ما قربت فوالا وكل ما لاطاي كبرات ديال لومبر بورتي وكل ما بعدت كل ما لاطاي ديال لومبر بورتي قلالت. الوغ شنو قلنا هنايا la taille de l'emporté varie, تتغير avec la position de la source lumineuse. Alors cette phrase est vraie. Alors plus la distance focale المسافة البؤرية. alors voilà هي هذه من هنا تلنا هذه لا distance focale شا ولا هذه المسافة البؤرية هي من هذا السنتر هذا حتى لهاد اف بريم. هذه la distance focale. Alors plus la distance focale est grande يعني كل ما كانت ديك la distance focale grande كل ما كبرت كل ما plus la lentille est convergente كل ما كانت معها ديك العدسة مجمعة أكثر يعني كتجمع الأشعة دغيا. كل ما كبرت هاد la distance focale كل ما كبرت المسافة اللي غتجمع فيها سميتها كل ما كبرت المسافة اللي غتجمع فيها العدسة الأشعة. وكل ما قلالت كل ما صغرت هاد لا ديستونس فوكال كل ما العدسة جمعت الأشعة قبل. Alors cette phrase est vraie. On passe maintenant à la question 3. Complétez les phrases suivantes. غنقرا معكم هاد لي فراز كاملين. Alors l'éclipse de la ligne يعني خسوف القمر se produit lorsque la terre يعني ينتج عندما تكون الأرض la terre la ligne le soleil sont يعني عندما تكون الأرض والقمر والشمس كيكونوا طبعا في استقامة واحدة. عرفت واش كاين شي فوالا هنا فوالا كيكونوا sont alignés كيكونوا في استقامة واحدة. Afin qu'il existe entre la ligne et voilà. Alors هاد les trois objets هاد la ligne soleil et terre كيكونوا في استقامة واحدة. alors هنا كيكون عندنا l'éclipse. علاش؟ لأن هنا دوك لي غايون ديال الشمس أشعة الشمس ما كيوصلوش للقمر. علاش؟ لأن الأرض كتحجب على القمر أشعة الشمس. وهنا كيوقع ليكليبس دو لا لين كاين ليكليبس دو لا تيغ يعني الكسوف ديال الشمس. كاين خسوف القمر وكاين خسوف الشمس. الوغ خسوف الشمس هو ملي كتكون لا لين اونتر لا تيغ اي لو سولاي يعني الشمس. اذا هنا خسوف القمر لان الارض كتحجب اشعه الشمس على القمر وملي كتكون القمر هنا في الوسط الثاني كيكون طبعا اليني كيكون الكسوف ديال الشمس. علاش؟ لان القمر كتحجب بعض الاشعه ديال الشمس على الارض. Alors maintenant, ils sont. Alors l'éclipse de la ligne se produit lorsque la Terre, la Lune et le Soleil sont alignés. يعني كيكونوا في استقامة واحدة sont alignés. sont alignés afin qu'il existe شنو قلنا ملي كيكون الخسوف القمر la Terre qu'il existe la Terre entre la Lune et le Soleil. إذا كتكون الأرض ما بين القمر والشمس. مزيان. Tout rayon incident parallèle à l'axe d'une lentille immerge en passant par un point appelé et toujours symbolisé par la lettre. La distance entre ce point
et le centre optique est appelé. Tout rayon كاع الأشعة incide parallèle à l'axe. كي l'axe هاد الأشعة هادو اللي كيمشيو باراليل مع هاد لاكس اش كنسمو هاد لاكس؟ وي عندو واحد لو نون ديالو. اذا العدسة المجمعة اللي هادي وهاد البوان حتى هي عندها واحد لو نون ديالها. وهاد لا ديستونس عندها واحد لو نون ديالها. وهاد لو بوين هادي عندها واحد لو نون ديالها. وهاد لاكس عنده واحد لو نون ديالو. الوغ سي لاكس اوبتيك يعني المحور البصري. الوغ تو غايون انسيد باراليل يعني بحال هذا جاي باراليل مع هذا مع هاد لاكس سي لاكس اوبتيك. سي لاكس اوبتيك المحور البصري دين لونتي convergente d'une lentille convergente يعني مجمعة d'une lentille convergente émerge en passant par un point يعني ما كيبقاش غادي horizontal parallèle مع هذا alors كيميل شوية passant par ce point émerge en passant par un point appelé je كنسمو هذاك le point foyer passant par un point appelé foyer c'est comme ça. Et toujours symbolisé par la lettre F prime. كرمزوا لها F prime. هاد الشيء F prime. alors قلنا هاد لي غايون اللي كيكونوا باراليل مع هاد لاكس اوبتيك كيكون هنا كيميلوا كيخرجوا من هاد لو بوين F prime سميتو الفويي. anyway la distance entre ce point et le centre optique. La distance entre ce point et le point F' et le centre optique est appelée distance focale. مسافة بؤرية. نعاود كنا كاع دوك الاشعه تغيو انسيد باراليل ا لاكس اوبتيك المحور البصري كتكون متوازيه معاه. الوغ كتميل ملي كتخترق ديك لا لونتي كتميل اون باسون بار سو بوين. هاد البوين اللي سميناه فويي est toujours symbolisé par la lettre F'. La distance entre ce point le foyer F' et le centre optique كنسميوها la distance فوكال. مسافة بؤرية من هنا حتى لهنا c'est la distance focale. Alors maintenant la lentille à bord mince donc الطرفين ديالها كيكونوا رقاق est une lentille convergente. C'est une lentille convergente. Je m'excuse. C'est une lentille هي عدسة مجمعة convergente. La lentille à bord mince est une lentille convergente. Et celle à bord épais يعني اللي كيكونوا هذوك الطرفين ديولها يعني واسعين شوية à bord épais est une lentille divergente يعني كتشتت الأشعة divergente est une lentille divergente.
Les facteurs qui influencent sur la grandeur d'une image obtenue par une chambre noire. les facteurs العوامل اللي كتأثر على ديك ليماج اللي كنحصلوا عليها في لا شومبر نوار. ما عندناش الشومبر نوار، وغلطة نحطها لكم في الصورة هنا. فوالا هذوك العوامل اللي كتأثر على الصورة شنو هي؟ هي la distance entre l'objet. Alors les facteurs qui influencent sur la grandeur d'une image obtenue par une chambre noire, c'est la distance entre l'objet et le trou. C'est la distance sans la distance entre l'objet et le trou. يعني أنا عندي واحد لا شومبر نوار وفيها واحد لو ترو وفيها ديك ليكرون اللي ترانسليسيت. الوغ الا قربت ليها هذاك لوبجي، قربتو داك لو ترو، غتغير ليماج ديالو، لا طاي ديالها. بعدتو غتغير كذلك ليماج ديالو. فوالا هنا راه مشلوخو. اي لا ديستونس اونتر لوبجي اي لو ترو. اونتر لوبجي اي لو ترو. فوالا الإيرا كانت هنا، حيدها من هنا. واش تاني؟ ماشي غير هذيك لا ديستونس، حتى البروفوندور، العمق. هذيك لا بواط نوار واش كبيره ولا صغيره، وبيان لا شومبر نوار واش كبيره. اي لو profondeur et le profondeur. Voilà, profondeur de la chambre noire et le profondeur de la chambre noire. يعني هذيك الشامبر نوار واش هذاك العمق ديالها واش كبيره واش صغيره. الوغ حتى هي كتاثر على ديك ليماج obtenue par هاد la chambre noire. Et maintenant l'exercice ou bien la question numéro 4 reliée par une flèche. Voilà, غربتو هادو مع هادو. Alors chaque rayon lumineux incide en passant par le centre optique principal. هي هادي. alors هاد الفراس هي هادي. chaque rayon lumineux يعني كل شعاع ضوئي incide en passant par le centre optique principal de la lentille. واش traverse la lentille en passant par le foyer principal d'image, ou bien passant déviation, ou bien émerge parallèlement à l'axe optique principal. alors اي شعاع كيمر من هذا السونتر كيبقى هو alors اش غنديرو هنايا؟ فوالا انسيرسيون، نقلب على لا فليش، انسيرسيون فورم فليش. alors غنغولي هذه مع هذه. alors chaque rayon format voilà, c'est comme ça. Voilà, chaque rayon lumineux incide en passant par le centre optique principal de la lentille, passe sans déviation. يعني كيمر نيشان ما كيتغيرش. et chaque rayon voilà نجيب معايا بعدا كاين لا فليش. et chaque rayon lumineux incide parallèlement هذا اللي شفناه قبل incide parallèlement à l'axe optique principal. شنو غيدير هنا ملي غيترافيرسي هاد لا لونتي غيميل باش يمر من هنا. traverse la lentille en passant par le foyer principal de l'image. c'est clair? format نغير la taille. voilà, insertion, format. chaque rayon lumineux incide en passant par le foyer principal de l'objet. voilà هذا ملي غيمشي هيك الوغ اللي كيجي باراليل كيمر من الفوي هنايا، اللي كيجي من السونتر كيبقى غادي نيشان، اللي كيجي من الفوي برينسيبال دو لوبجي شنو كيدير؟ كيولي بحال هكا كيمشي باراليل هكا. الوغ émerge parallèlement à l'axe optique principal. نعاودهم لكم هادو.
قلنا اي شعاع كيجي يمر من السونتر اوبتيك كيبقى غادي عادي بحال واحد الغوات. اي شعاع كيجي باراليل كيميل وكيمر من الفوي اف بريم. اي شعاع كيكون وارد من على العدسه من لو فوي ديال لوبجي كي باسي هذيك لا لونتي وكيمشي باراليل. سي كلير. وهنا شو قال لنا؟ قال لك كومبليتي لو تراجي دي غايون ليمينو. فوالا حتى يمشي هادو. فوالا هادو اللي عندنا هنايا وهما اللي عندنا هنايا. الوغ اللي جاوبنا على دو صحاح غنجاوبو على دو صحاح. الوغ انسيرسيون نمشي نجيب فورم. فوالا اذا هذا قلنا اللي كيمشي كيجي من السونتر اوبتيك كيبقى غادي عادي كيمشي من السونتر اوبتيك غادي عادي. فوالا فورما نمشي نبدل لا طاي سي كوم سا. فاهمين؟ الوغ نديرو غير واحد هذا لا فلاش نديرو هنايا. فوالا حيدنا الاولى مزيانه. الوغ هذا اللي كيمشي من الفواي دو لوجي فورم هي اللي كيمشي من الفواي دو لوجي هذا كيمشي باراليل كوم سا كيمشي باراليل. اذا جا من السونتر كيمشي كيبقى غادي عادي بحال كيخرج من السونتر. طلع شويه ويلي واللي كيكون باراليل كيمشي من الفوي. لا كوم سا. يعني بحال هاد 0.75 مع هاد 0.75 هادو كادو معطيينكم. نبدل هاد لي كولور باش تبقاو عاقلين عليهم. ودائما كنصحكم انكم تمشي اول حاجه ديرها هي تجاوب على الكونترول. طبعا نخليك في صندوق الوصف تيليشارجيه حاول تجاوب عليه قبل اولا كنوقف لا فيديو كنجاوب عاد كنشوف لي ريبونس. L'exercice 2. Alors devant une lentille mince convergente L1 de distance focale ياك عرفنا هذه هي لا لونتي راه بحال هذه ثاني غنعاودو هنا. الوغ ها لا لونتي هي mince convergente L1 la distance de ou bien de distance focale 3 cm. هاد لا ديستونس هي 3 سم. هنا عندنا بابي مليمتري وورق مليمتري غنستعملوه. nous mettons un objet AB. هاد لوبجي اسمو AB نديرو هنا على شكل ديال واحد سيغمون AB égal à 1 cm à une distance OA égale à 6 cm. يعني غنبعدو من لا لونتي بواحد 6 ديال سنتيمتر دو سونتر اوبتيك. Calculer la divergence. La divergence c'est C de la lentille C. Alors شنو la divergence? La divergence C égale insertion équation, je m'excuse, insertion équation inscrite. Alors هو هاد la divergence des lentilles C égale à l'inverse المقلوب ديال اش ديال او اف بريم. فوالا ماشي هذه انسر ايغال شحال عندنا او اف بريم اللي هي 3 او بيان اف. يلا خلو مادام عندنا هنا اف خلو اف. هي عندنا ديجا هنا ايغال هذه شنو هي insertion
انسيري ايكال قدامها شحال عندنا اف 3 سنتيمتر غنحولها للمتر، يعني ايكال ملي غنحولها للمتر هي 0.03. انسيرسيون نحول هذيك المتر بعدا هي 0.03. الوغ سي 1 sur 0.03. فوالا ما بغاتش نشدها لي كوبي كولي هي 1 على 0.03 ونمشيو نجيبو ليها الكالك. 1 مقسمة على 0.03 حاطينا عطاتنا 33.33. alors égale 33,33. c'est clair? ودابا وصلنا للسؤال رقم 2. construisez l'image A', B' de l'objet AB. alors ارجعوا نقراو l'exercice مزيان. alors devant une lentille يعني أمام عدسة mince مجمعة رقيقة مجمعة L1 de distance focale F égale 3 cm, nous mettons un objet AB, la longueur d'elle est 1 cm, à une distance OA est égale à 6 cm de centre optique. alors أول حاجة خصنا نرسمو العدسة المجمعة، نرسمو ليها لاكس ونحددو ليها لو سونتر اوبتيك ونرسمو حتى لاكس اوبتيك. premièrement فوالا ها هو لاكس اوبتيك، رسمو لاكس اوبتيك بالمسطرة ديالنا لاكس اوبتيك. منساوش هنا لو سونس دو بروباغاسيون يعني منحى الانتشار هو هذا. ثاني حاجة هاد ليشيل هنا عندنا ورق مليمتري و بابي مليمتر، عندنا هذا 1 سنتيمتر وعندنا هنا 1 سنتيمتر. الوغ خصنا نحترمو هاد القياسات. عندنا العدسة مجمعة فوالا لاحظوا معايا قلنا السونتر اوبتيك نمشي نرسم العدسة المجمعة على هاد الشكل، يعني العدسة المجمعة خصني ندير الأسهم على هاد الشكل فوالا. خاصنا تكون هاد لا ديستونس هي هاد لا ديستونس، هذا هو السونتر اوبتيك، هذا لاكس اوبتيك، هذه لونتي مانس كونفيرجونت يعني عدسة رقيقة مجمعة، الأسهم يكونوا على هاد الشكل فوالا. هنا لو سونتر اوبتيك اللي كنسميوه او، وخصنا نحددو لا ديستونس فوكال. لا ديستونس فوكال ايكال 3 سنتيمتر. الوغ خصني نمشي هنا ندير 1 2 3 ونحطها هنايا. عندنا هنا وحتى هنا على شكل كاينه ديال ليماج وكاينه ديال اللوجي فوالا. نحطو ديال ليماج ديال الاولى فوالا كوم سا انت 1 2 3 3 سنتيمتر، وحتى هنا غنديرها 3 سنتيمتر يعني كيكون هنا سيميتريك. بالنسبه للعدسه العدسه المجمعه ما تكونش هنا مايله، خصها تكون بيربونديكولير فوالا. devant une lentille يعني امام العدسه المجمعه رقيقه L1 نسميها L1 de distance focale 3 cm. هاد لا ديستونس هي 3 cm. nous mettons un objet AB اللي لا لونغور ديالو هو 1 cm. هاد لوبجي هذا خصو يكون برومييرمون خصها تكون بعيد هاد لا ديستونس 6 سم فوالا. نحط هاد نوضع هاد لوبجي بعيد من العدسة ou bien la lentille mince convergente ب6 ديال السنتيمترات 6 سنتيمتر. وهنا عندنا لو سون دو بروباغاسيون على هاد الشكل. الوغ خصني نوضعو هنا ما نساوش راه اف بريم وهنا اف. الوغ 1 2 3 4 5 6 خصني نوضعو هنا. نطول هادي شويه فوالا. نوضع لوبجي هنايا لوبجي ا بي، وخصو حتى هو يكون بحال العدسه، يكون حتى هو الموضوع هنا بيربونديكولير مع لاكس اوبتيك يعني على هذا الشكل فوالا. نحدد حتى السهم ديالو فيغ لو فوالا كوم سا، ونسمي هادي ا، هاد لو بوين ا وهادي هي لو بوين بي. الوغ باش نرسم عفوا الوغ باش نرسم ليماج ديال هاد لوبجي ا بي خصني نحترم دوك الشروط ديال غوس. اللي شنو يقول ليا؟ كيقول ليا
غنعتمد غير على جوج. فوالا غنشد واحد اللي شفناهم هنا بحال هادو، غنعتمد على هذا وعلى هذا. الوغ واحد الغايون ليمينوه اللي غيجي من هاد لو بوين قلنا هنا او هنا بوين بي اللي غيجي وغيمشي فوالا اوريزونتالمون، يعني غيمشي باراليل مع لاكس وي غيمشي باراليل مع لاكس اوبتيك، يعني لهذا الشكل. الوغ قلنا ملي كيفوت العدسه غادي نحارف وغيمر لينا من هنا من هاد الاف بريم. واحد غيمشي لنا من هاد ا او بيان بي وغيمشي وغيمر من لو سونتر اوبتيك، وهذا ما كينحارش كيمشي نيشان. فوالا الرسم الاول هو غيمشي باراليل مع هذا فوالا، وملي غيطارخه غيمر من اف بريم من البؤره. فوالا اللي الثاني غيمشي من هنا ثاني، وممكن يمشي من هنا ومن لو سونتر اوبتيك، واللي يمشي من هنا ويمشي من اف. فوالا حنا نعتمدوا على لو سونتر اوبتيك. فوالا اذا كما تلاحظوا ان هاد لي دو غايون هما كيتلاقاو في واحد لو بوين هنايا. هاد لو بوين غندير له ثاني البروجيكتور اورتوغونال هنا المسقط العمودي، يعني هاد لو بوين راه هي درنا هنا ا هنا بي، الوغ نعطينا بي بريم والمسقط ديالها هو ا بريم. فوالا كوم سا فاهمين؟ اذا ديما ملي نرسم الصوره ديال واحد لوبجي نعتمد على هاد لي دو غايون، واحد اللي كيمشي من هذاك مثلا هنا هنا بي من بي وغيمشي افقي او يوازي محور البصري، ملي كيوصل العدسه كيجتازها كيمر من اف بريم، والثاني كيمشي حتى هو من نفس لو بوين، ماشي هاد لو بوين هاد لو بوين اللي خارج على المحور البصري، وغيدوز ولا غيمر من لو سونتر اوبتيك. فوالا ملي غيتلاقاو غندير المسقط العمودي. حاجه اخرى ثاني ملي كتكون عندنا لا ديستونس او بيان هاد لا ديستونس اونتر لوبجي اي لا لونتي اللي هي 6 ماشي 6 تكون دوبل ديال هادي تكون دوبل ديال هادي كتكون كتلاقى في نفس المسافه. الوغ الا كان هذا بعيد ب 6 سنتيمتر حتى هذا كيكون بعيد ب 6 سنتيمتر. سي كلير؟ الوغ اللي ما فهمتوش الرسم نعاود لكم الرسم ثاني بالمسطره ورقه وستيلو ولا ندير في السبوره. الوغ 3 ديتيرميني لي كاركتيرستيك دو ليماج ا بريم بي بريم. الوغ شنو هاد لي كاركتيرستيك؟ هو هذيك ليماج كما كنشوفوا هي حقيقيه، ثاني حاجه هي مقلوبه. شوف هذه الفوق هذه تحت مقلوبه. الوغ شنو غنديروا هنايا؟ ليماج ريال، ايماج ريال يعني ايماج صورة حقيقية، ايماج ريال اي رونفيرسي يعني معكوسة او مقلوبة. رونفيرسي ايماج ريال اي رونفيرسي. تاني حاجة اخرى لا ديستونس او بيان لا لونغور ديال ليماج، يعني ا بريم بي بريم لا لونغور ديالها ولا اوتور ديالها ايكال لا لونغور ديال لوبجي ا بي، يعني ليماج كتساوي لوبجي بنفس المسافة. وهذه امتى كنلقاوها؟ ملي كتكون قلنا هاد لا ديستونس اونتر لوبجي اي لا لونتي ايكال 2 فوا لا ديستونس فوكال. عندي مثلا هنا جوج هنا 4 غنلقاها بحال بحال، عندي مثلا هنا 4 هنا 8، عندي هنا مثلا 1 هنا جوج. الوغ ملي كتكون لا ديستونس اونتر لوبجي اي لا لونتي ايكال 2 فوا لا ديستونس فوكال، كنلقاو هاد ليماج ريالي رونفيرسي وكنلقاو لا ديستونس ديالها او بيان لا لونغور ديالها ايكال لا لونغور ديال لوبجي. سي كلير؟ Maintenant, déterminez la nature de l'image obtenue dans les cas suivants. Justifiez votre réponse sans ingénierie de construction. يعني شنو قال لك هنا؟ حدد لي الصورة ولا الطبيعة ديال الصورة ديال ليماج بلا ما ترسم لي الشكل وتبرهن. الوغ الا كانت لا ديستونس قلنا الا كانت هاد لا ديستونس هادي كتساوي الدوبل ديال هادي كنحصلوا على صورة حقيقية ومقلوبة، ولا ديستونس ديالها كتكون كتساوي هاد لا ديستونس. اجي الا كانت لا ديستونس
كبار من الدوبل، يعني راه 10 راه هي 6 بلس 4، يعني هاد المسافة هنا. الوغ كل ما بعادت الصورة، كل ما بعادت الصورة على لوبجي، كل ما بعاد لوبجي على لونتي، كل ما صغارت الصورة ديالو. كل ما بحال مثلا انت ملي كتكون كتشوف شي حاجة قدامك، كتشوف مثلا واحد الكاميون قدامك، راه كل ما بعد لك كل ما كيبدا يصغر. فوالا حتى ديك لونتي. الوغ كل ما بعد هاد لوبجي كل ما هذيك المسافة كتصغر، وغتكون عندنا صورة حقيقية ومقلوبة. الوغ ايماج حتى هي ريال اي رونفيرسي، اللي غتكون عندنا ا بريم بي بريم، غتكون الصورة صغر من لوبجي. الوغ كل ما بعدت هذا، كل ما بعدت لوبجي، يعني كل ما فات ليا دو او اف، كل ما الصورة صغارت. العكس، كل ما هذيك المسافة بين لوبجي ولا لونتي كل ما صغارت، يعني كل ما صغارت، خصوصا الا كانت صغر من دو او اف ولا صغر من او اف، كل ما الصورة كتكبر. اذا هنا شحال عندنا؟ عندنا لا ديستونس فوكال اللي هي 3 سنتيمتر، وعندنا هاد لا ديستونس اللي ديال فين غنوضعها اللي هي 2 سنتيمتر، يعني غنوضعها هنا. الوغ في هاد لو كا اش كنحصلوا على صورة ما كنلقاوهاش ملي كنديرو لي غايون، هادوك لي غايون ما كيتلاقاوش. الوغ اش كنديرو هنايا؟ كتكون عندنا صورة وهمية، صورة وهمية، ايماج فيرتويل، يعني صورة وهمية. غير نرفق لكم صورة هنا باش تبان لكم مزيان. يعني ملي كتولي هنايا، ملي كندير هاد لي غايون كل ما بعدنا من لونتي هما كيتفرقوا، يعني واحد الغايون غادي هكا والغايون الاخر غادي هكا. الوغ كنديروا الصورة هنايا، هنا كتكون صورة وهمية. ادغوات اللي تاني ا بريم، لا ديستونس ديالها ا بريم بي بريم، جو مكسكيز، ا بريم بي بريم كتكون كبار من لوبجي، يعني الصورة كتكون طول من لوبجي. الا كان لوبجي مثلا في 1 سنتيمتر، هي الصورة كتكون طوال منه. سي كلير؟ حتى هي غنرفع لكم صورة، اذا نضيفها لهاد الصور اللي كنت مرفق لكم هنايا. الوغ حتى هادي غنرفع لكم صورة باش تبان لكم مزيان. الوغ 5 nous fixons la lentille L1 à une autre L2 de distance focale f2 égale à 5 cm. يعني هاد لا لونتي L1 هادي اللي حنا خدمنا عليها ديجا. nous fixons la lentille L1 à une autre L2 de distance focale f2 est égale à 5 cm et obtenons une lentille équivalente L. Calcule la divergence équivalente C et en déduire la distance focale f de cette lentille équivalente. La question, nous fixons la lentille L1 à une autre L2 de distance focale f2 est égale à 5 cm et obtenons une lentille équivalente L. Calcule la divergence C. La divergence C هو هذا بحال الطريقة. La divergence هو l'inverse ديال la distance focale، واحد ل f، غير هو la distance focale خصنا نحولوها للمتر. Calcule la divergence équivalente C et en déduire la distance focale f de cette lentille équivalente. Alors dans ce cas, pour calculer la divergence équivalente, la divergence de la lentille de la première lentille, puis la divergence de la lentille numéro 2. On a déjà calculé la divergence de la lentille de la première lentille. Alors la lentille 1, alors c'est C1 égale à 1 sur F égale 1 sur 0,03. On a la distance focale في هذه الحالة خصنا نحولوها للمتر. Alors c'est 0,03 تعطينا 33,33. j'ai oublié dioptrie le symbole. Alors c'est qu'on a هنا dioptrie. Voilà.
باش نكالكول. Voilà. يعني on calcule premièrement la divergence de la deuxième lentille. On calcule la divergence de la deuxième lentille. La divergence de L2. Voilà L2. Alors شنو كنعرفو بنفس الطريقة قلت لكم هو C égale 1 sur F égale 1 sur شو عندنا هنايا عندنا 5 سنتيمتر. on a 5 سنتيمتر. هاد 5 سنتيمتر غنحولوها للمتر. عطينا 0.05 اللي غتعطينا طبعا هي 20 ديوبتري. 20 ديوبتري. Voilà, d'abord nous devons calculer la divergence de la deuxième lentille. Alors je vais dire d'abord la divergence équivalente, يعني ديال C1 et C2 غادي غنجمعوهم. Alors la divergence de la lentille équivalente شنو قلنا نسميها par exemple نسميو هذه alors C1 نسمي هذه C1 voilà هذيك الآن خصها تهبط شوية C1 وهذه نسميوها C2 voilà c'est la lentille L2 voilà وهذه نسميها C2. Alors la divergence de la lentille équivalente les رمزوا C égale voilà ممكن نستعمل هذه voilà C égale هذه C égale à C1 plus C2 يعني la divergence de la première lentille la divergence de la deuxième lentille égale كتساوي la divergence de la première lentille il y a 33,33 plus on dit la divergence de la deuxième lentille il y a 20 dioptries يعني غنجمعوهم 20 dioptries اللي غتعطينا في الاخر égale il y a 53,33 dioptries. Bien. 6. Voilà, on déduire la distance focale. Alors, je n'ai la distance focale. La distance focale, c'est il y a la distance focale de la lentille équivalente. شنو هي المقلوب هي l'inverse ديال ديال la divergence هي F égale 1 sur C يعني غنقلبها لي دابا F égale 1 sur C voilà F égale 1 sur C يعني la divergence équivalente égale شحال تعطينا هي voilà il y a 1 sur فاتتنا هي 53,33 non je m'excuse اللي غتعطينا هي 1 على شحال سي هي 53,33 ديوبتري اللي غادي تعطينا ملي غنقسمو 1 على 33.55 عطينا هي 0.0875 هذه طبعا بالمتر غنحولوها للسنتيمتر عطينا شحال هي 1.875 سنتيمتر. اذا دائما من لا ديستانس من ديوبتري لا ديستانس فوكال غتعطينا. Et maintenant, la question numéro 6. Quelle est la lentille la plus convergente, L1 ou bien L2? Justifie ta réponse. Alors, باش نعرف واحد la lentille plus convergente ou non, خاصني نشوف أول حاجة
سي لافيرجونس سي القوة ديال العدسة وخصني نشوف en même temps la distance focale. Alors نرجعوا لا بروميير لونتي لا بروميير لونتي لا لونتي L1. Alors عندنا لافيرجونس C1 égale à 33,33 dioptrie وعندنا لا ديستونس فوكال 3 سنتيمتر. مزيان غنمشيو دابا لونتي نيميرو 2 L2 عندنا لا ديستونس فوكال ديالها اللي هي 5 سنتيمتر الوغ كبر من الاخرى وعندنا لا فيرجونس 20 ديوبتري. الوغ كتكون واحد لا لونتي بلي كونفيرجونت سي سا فيرجونس اي الفي يعني هاد القوه هاد السي تكون كبيره. الوغ هنا عندنا 20 والاولى عندنا 33 الوغ هادي 33 سي 1 كبر من سي 2 وعندنا ثاني لا ديستونس فوكال خصها تكون بلي كورت تكون صغيره. الوغ هنا لا ديستونس فوكال ديال لا لونتي L1 هي عندنا 3 سنتيمتر وهنا عندنا 5 سنتيمتر. الوغ لا لونتي لا بلي كونفيرجونت اي لا لونتي L1. الوغ une lentille est très convergente si sa vergence si sa vergence est très élevée et sa distance focale est courte. Sa distance vocale est courte. تكون la vergence بعدا هي الأولى تكون très élevée و la distance focale تكون صغيرة. C'est la vergence très élevée de tout l'espace. Alors نشوف إلا طبقنا هاد la définition على هاد les deux lentilles غنلقاو la lentille L1 est très et la plus convergente. Alors lentille L1 la plus bien voilà L1 voilà. Alors la lentille L1 la plus convergente. علاش؟ لأن عندنا C1 كبر من C2 وعندنا F1 كبر من F2. On a la figure suivante. SL هي source lumineuse ponctuelle نقطي وعندنا هنا واحد l'objet اللي هو opaque وهنا عندنا l'écran. Quel est le nom de ce phénomène? Alors شنو كنسمو هذا الفينومين؟ Alors c'est les ombres dans le cas d'une source lumineuse ponctuelle. يعني الظلال إذا كان عندنا واحد المصدر ضوئي نقطي. C'est les ombres dans le cas d'une source ponctuelle. Source lumineuse, bien sûr. Source lumineuse ponctuelle. إذا ملي كنسلطوا الضوء من واحد المنبع ضوئي على واحد لو كور اللي واحد لوبجي اللي هو اوباك طبعا كيحبسنا لا ليميير ياك. الوغ هذا الظل ديالو هذا شفناه من قبل في ليكزارسيس البروميي اكزارسيس قلنا لومبر بروبر وهذا لومبر بورتي هو اللي كيكون على ليكرون وهذه المنطقه هي مضاءه. C'est clair? Donnez le nom de chaque nombre de la figure. غنوميو هادو. Alors هذا la partie éclairée الجزء المضاء هذا قلنا لومبر بروبر ياك. وعندنا هنايا 3 عندنا زون دومبر يعني منطقة الظل وهنا عندنا لومبر بورتي الظل المحمول. فوالا شو قلنا الأولى لا بارتي أو بيان لا زون éclairée.
accent, la zone éclairée de l'objet. يعني داك l'objet اللي هو opaque de l'objet. عندنا la partie 2 هذه سي لومبر بروبر ديال الخاص. لومبر بروبر هو ديك المنطقه اللي كتكون داك الجسم اللي حنا مضويين عليه. المنطقه الاخرى اللي عكس الضوء، بحال مثلا انت جالس قدام واحد البوله مثلا في الامام ديالك مضوي، الظهر ديالك هو داك لومبر بروبر. لومبر بروبر. وعندنا لا بارتي 3. الو هاد الظل هذا وهذا منتشر هنايا، الوغ كنسموها زون دومبر. زون دومبر يعني منطقة الظل، زون دومبر. وطبعا هذاك لومبر راه كيتسلط على ليكرون اللي نسميها اومبر بورتي، يعني الظل المحمول. اومبر بورتي. سي كلير. نعاود. الوغ هنا عندنا واحد السورس لومينوز بونكتييل. هاد الفينومين سميناها لي زومبر ظلال دون لو كان دين سورس لومينوز بونكتييل. فوالا هنا عندنا لوبجي اوباك. هاد لا بارتي كتسمى لا بارتي اكليري، هادي لا بارتي او بيان لومبر بروبر. وهنا زون دومبر، وهنا هذا لومبر بورت. Et maintenant on passe à l'exercice 3. La figure suivante représente le soleil, la terre et la lune. الشمس، الأرض، القمر. Dans cet ordre، في هذا الترتيب. sont alignés يعني مرتبين. شفناها في l'exercice الأول. فوالا فين فوالا هكذا. Alors, sont alignés. Alors, tracer les rayons lumineux incident du soleil. يعني الشمس طبعا هي السورس لومينوز اللي غيعطينا هذوك لي رايون. الوغ نمشيو نطراسيو هذوك لي رايون. ركزوا معايا مزيان. الوغ شد هنا. الوغ عندنا دوك لي رايون طبعا هذا الرايون هذا نعطيه شي كولور. باغ اكزومبل هذا كولور. فوالا. نعاود تاني في الجهة الأخرى. إذا في هذا لو كان ما غتوصلش الأشعة ديال الشمس للأرض، الأشعة للقمر. علاش؟ أن جات الأرض كتحجب أشعة الشمس على القمر. هادو كنسميه بخسوف القمر. فوالا. واللي عندنا تاني هاد لي غايون هادو منسوهمش هما. Voilà, tracer les rayons lumineux ainsi du soleil. Est-ce que une éclipse lumière ou solaire واش هذا كسوف ديال القمر ولا كسوف ديال الشمس؟ alors c'est une éclipse lumière ديال القمر. هذا خسوف القمر. علاش؟ لأن الأرض هما جاو أليني والأرض كتحجب أشعة الشمس على القمر. الوغ وكانت مثلا لا لين اللي هي اللي وسط منهم، إذا إما كتكون الأرض اللي هي الوسط ولا كتكون القمر. إلا كانت الأرض راه كيكون هذا خسوف ديال القمر إكليبس لينيير، ولا كانت القمر اللي ما بين الأرض والشمس كيكون إكليبس سولير يعني خسوف شمسي. توتال او بيان بارسيال. الوغ توتال علاش؟ لأن لا لين هنا راه مدرجة كاملة ماشي غير واحد الجزء منها. مثلا كانت القمر مثلا هنايا غيكون غير واحد الجزء هو اللي مدرج عليه الأشعة، ولكن هنايا مدرج الأشعة كاملة. إذا توتال. الوغ اكسبليكي لو فينومين. يعني خصنا نشرحو كيفاش كتوقع هاد الفينومين. راه نحيد لنا ليسباس.
Et voilà l'explication. هنا غنخلي لكم la description. إذا بنيتي لا فيديو توصلوا هنا l'explication ديال هذا الفينومين غتلقوها مكتوبة في لا ديسكريبسيون. الوغ ديما هاد كيكونوا الشمس الارض لا لين كيكونوا اليني، اما كتكون لا تيغ بيناتهم ولا لا لين. الوغ هاد الفينومين هنايا عندنا لا تيغ هي اللي كاينه الوسط، ليكسبليكاسيون كاينه في لا ديسكريبسيون. او revoir.